أجمل ما أنطانا الله عز وجل بعد الإسلام، بعد ولاية آل محمد، الحياة. حياة، أنت حي يا أخي، شنو هاي؟ أنت حي بالدنيا، هذا هاي نعمة. هذا والله بعض هذا يتمنى أموت. وش بيك تتمنى؟ شكو؟ أنت فرصة عظيمة. الدنيا مزرعة الآخرة، الدنيا قنطرة الآخرة. هاي الدنيا زينة إذا استغليتها بمن؟ لا واحد يلطم 24 ساعة مدلغم ولا شنو؟ ما يجاوبونه، ما مدري شنو، ما عنده مدري شنو. هاي الدنيا فرصة عظيمة، لا تربطها بواحد. شنو تربطها بواحد؟ تربطها بالله. هاي الدنيا كبيرة كبيرة كلش كبيرة وحلوة، لا تربطها بموقف عثرت بي. كنا نعثر يابا، كنا نطيح، لا تنكسر من ورا بأول طيحة. كذا تنكسر بأول طيحة شلون تعيش؟ ليش انت تريدها كلها صح؟ يعني انت تريد حياتك كلها ما تطيح ما تعثر؟ ما يصير. اكو عثرة واكو بلاء واكو مشكلة واكو منحة واكو محنة واكو عطاء. هي جمالها هذا. شو انت تريدها كلها خلاص، لازم بيها تعب، نصاب، شنو لازم شوية تأمن لك بواحد بعدين تطلع مو هي السالفة، تحب لك واحد يطلع مو هو، تفوت لك بشغلة وتخسر. إذا تخسر احنا شو علينا؟ أنت خسرت، خو ما أنت خسرت، حقيقة تخسر فلوس وتخسر صحة وتقوم وتنهض وتعثر. هي هاي الحياة لازم تجي. إذا ما بيها طلائب يا أخي مو حلوة، كنا كنا بزر شكليت ومدلل، مو حلوة هاي والله. إذا ما بيها شوية هام كاون وهوسة وطلائب ما أدري شلونها يا أخي. يا أخي هاي الحياة تصير باهتة إذا ما بيها شوية ها تبنشر بالطريق والفيت بام قايم والمدري شنو. لازم هيك، لازم تتعب يا أخي، لازم تتعب، لازم شوية تتعب حتى تعرف قيمة. إذا الإنسان دام الراحة راحة ما راح يعرف لذة الراحة، ما راح يعرف قيمة السعادة إذا ما أكو شوية شنو يا أخي، كفخة منا، حكاية منا، طلابة منا، هيك يا مولانا. هي لازم تصير هيك. إذا ما تصير هيك ما يستذوق الإنسان حلاوة القرب، ما يقدر. ولذلك خلي الإنسان يوطن نفسه، يوطن نفسه على ابتلاءاته، على مشاكله، على لازم. بعدين رب العالمين من يشوف الإنسان صابر قوي عنده جلد يمد له حبل، يقول له غرقان أنا يا رب غرقان. مرات الله ليش ما يمد حبل بنص البلية؟ لأن بذهنك فلان راح يخلصك. الله يقول لك عفو، اقول الملائكه عفو ويا فلان والله خليني يشوف السالفه شنو.